السلام عليكم أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة مع وصفة جديدة على قناة الشيف حدو. اليوم إن شاء الله الوصفة ديالنا غتكون سهلة التحضير وغتكون إن شاء الله خارجة عن المعتاد. إن شاء الله الوصفة ديالنا غتكون عبارة عن برجر، يعني واحد الهامبرغر، ولكن غتكون بواحد العنصر إضافي جديد. يعني بمناسبة اقتراب حلول فصل الصيف غنبداو بالأكلات إن شاء الله السريعة والخفيفة إن شاء الله الرحمن الرحيم. يعني كل اكله غتكون ان شاء الله يعني سهله التحضير وخفيفه وبمكونات قليله غنحاولوا نبارطاجيوها معكم. على بركه الله غنبداو. اول حاجه نقدموا لكم المكونات ديالنا كما كتشوفوا. عندنا الكفته ديال الدجاج اللي شدينا درنا فيها شويه الملحه والبزار شويه الكمون وشويه ديال القزبر معدنوس والثومه وفلفله حمراء مطحونه، يعني عطينا واحد النسمه مغربيه وحاولنا نختصروا لكم الفيديو باش ما يجيش طويل. وبالنسبه كيف ما كتشوفوا عندنا القرعه اللي كتشوفوها هي قطعناها طويله ودرنا لها الملح والبزار ومرمدناها في الدقيق وقليناها بالزيت. وبالنسبه للناس اللي ما كتبغيش المقليات تقدروا تدخلوا الفران كتكون نفس النتيجه. المهم خصها تكون طيبه مزيان تكون ذهبيه. عندنا البصله معسله كما كتشوفوا اللي قطعناها ايمانسي مشنفه ودرنا لها شويه الزيت سخناها وحنا البصله كطيب وخلينا حتى ولات ذهبيه كيف ما كتشوفوا. عندنا لاصوص كوكتيل اللي هي عباره عن المايونيز مع الكيتشوب، يعني كتكون حلوه ولكن كتكون لذيذه كتجي لذيذه في لي ساندويتش خاصه في لي برجر. كنبداو اول حاجه ندهنوا الطبقات ديال الهامبرغر ديال البان برجر ديالنا، يعني الخبز ديال الهامبرغر بعد ما دوزناه في القريه سخناه واحد شويه من الداخل. كما كتشوفوا كنبداو ندهنوا الطبقات كاملين، يعني كنحاولوا ندير فيهم شويه ديال لاصوص بالزيت باش ما يجيش ناشف. دابا بعد ما سالينا لاصوص كنبداو نستفوا القرعه ديالنا هي الاولى فوق من لاصوص. يعني كما كتشوفوا الساندويتش ديالنا ما فيه لا فرماج، يعني لا مطيشه لا والو، يعني هذا كيجي لذيذ. يعني ان شاء الله ملي غتجربوا غادي يعجبكم. يعني هذا المزيج بين الكفته وبين القرعه كيجي رائع بزاف. من بعد من القرعه كنديروا الكفته ديالنا كما كتشوفوا، من بعد كنديروا البصله فوق من الكفته كما كتشوفوا. كنستمروا بهذه الطريقه، يعني كيبان كيشهي الساندويتش ديالنا كيبان كيشهي قبل ما نذوقوه. بعد ما كنساليو البصله كما كتشوفوا حنا غنساليو البصله غنديروا الطبقه الاخرى اللي بقات لنا ديال الخبز ديال الهامبرغر. وبالنسبه اللي ما كيبغيش الخبز ديال الهامبرغر يقدر يدير اي نوع اخر ديال الخبز، راه كيجي لذيذ حتى هو ونفس النتيجه كتكون. ونتلاقاو دابا نشوفوا ان شاء الله الشكل النهائي. خليكم معنا. هذا هو الشكل النهائي ديال الساندويتش ديالنا، نتيجه رائعه كما كتشوفوا. نتمنى يكون نال الاعجاب الساده المشاهدين، وما تنسوش دعمنا باللايك او بارطاج فضلا وليس امرا. نتلاقاو ان شاء الله في حلقه جديده على قناه الشيف حدو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.